الوقت كولر كان ليه بعض التصريحات الضروري جدا جمهور الاهلي كان يعرفها، ويمكن ابرز شيء لما الناس سالته على الاداء وشكل فرقه النادي الاهلي في الملعب خلال الفتره اللي جايه، فقال لهم يا جماعه طالما احنا هنلعب كويس يبقى هنكسب، بس الاهم دايما ان احنا نكسب. وهي بصراحه هي دي الثقافه بتاعت الاهلي وجمهوره، احنا عايزين نكسب. نفسنا طبعا نشوف الاهلي بافضل اداء، نفسنا نتمزج بلعب الاهلي في الملعب بالفرقه، نتمتع كده نبقى مبسوطين، بس الاهم ان احنا نكسب دايما. دي الاولويه بالنسبه للنادي الاهلي، اكسب وبعد كده الاداء يكون موجود مش موجود مش هيكون ده اللي بالنسبه لك مشكله كبيره، لكن رغم الاعتراف طبعا باهميه ان الاداء يكون كويس. في الحقيقه يعني في الحقيقه احنا بنحب نتبسط بالفريق، لكن في نفس الوقت لو الاداء هيجي على حساب النتيجه لا، فالنتيجه اهم بصراحه منتهى الصراحه يعني. لكن تاني انا الحضور يا جماعه مش طبيعي، لا حاجه ممتازه، حاجه ممتازه، هو ده النادي الاهلي بصراحه. تعالوا نروح نسمع شويه كده من المؤتمر الصحفي ونرجع نكمل مع بعض، يلا بينا. فروي ميش داس في هير سان دورفن. انا مبسوط جدا ان انا موجود معاكم هنا. Und dass wir das erleben dürfen auch ja, mit dieser Tradition in diesem Verein. ان احنا نقدر نعيش العيشه اللي موجوده اللي الناس كلها موجوده هنا. Wir sind natürlich auch sehr stolz, dass die Verantwortlichen uns als Team ausgesucht haben. وفخورين جدا بالتيم اللي معانا والاداره اللي ورا ظهرنا. Und ich möchte aber auch sagen, dass wir jetzt am Anfang sind und schon viele Lorbeeren bekommen haben, aber noch nichts geleistet haben. احنا انا بعترف ان احنا لسه في الاول وبناخد شكر كتير، بس احنا لسه ما ابتديناش. Und für uns wird wichtig sein, dass wir gut und intensiv mit den guten Spielern, die wir haben, arbeiten, um natürlich das Beste für Al-Ahli rauszuholen. بالنسبة لنا أهم حاجة إن احنا نشتغل مع اللعيبة ونطور منهم علشان نطلع أحسن حاجة ممكنة للنادي الأهلي. Und das Beste heißt immer zu siegen. Wird nicht immer möglich sein, aber Titel zu holen, das ist das, was wir schon selber auch oder ich mit meinem Team erlebt habe. Ich weiß, wie das ist und das ist das, was wir anstreben werden. أحسن حاجة طبعا هي الفوز، وده اللي هنحاول نشتغل عليه، وهو ده اللي مع التيم بتاعه هيقدر يوصل للفوز اللي احنا عايزينه. Was ich jetzt auch in den Diskussionen, Vertragsdiskussionen erleben durfte, ist eine sehr professionelle Geschäftsleitung. في المناقشات مع الإدارة وساعة توقيع العقود حس ان هو فعلا في إدارة بروفيشنال شغالة ورا النادي الأهلي. Und da möchte ich mich natürlich beim Präsidenten, beim Captain Katip und all den zuständigen Personen herzlich bedanken. وبيشكر كل بيشكر طبعا اولا رئيس نادي الاهلي الكابتن محمود الخطيب وكل الموجودين والمشاهدين والحاضرين حاليا دلوقتي. Und ich denke auch, es wird in diesem Club viel von Familie gesprochen und wir dürfen das jetzt in diesen zwei Tagen schon sehr gut erleben. ودايما بيتكلموا عن موضوع ان الاهلي عيله، وهو ده في اليومين اللي فاتوا فعلا حس ان هو ينتمي الى هذه العيله. Und ich glaube auch, dass das wichtig ist, dass wir zusammen mit diesen Fans, mit diesen Personen, mit unserer Arbeit auf dem Platz dazu beitragen werden, dass wir erfolgreich sein können. هو يأمل ان هو مع مساندة الجمهور والفانز والتيم ان هو يوصل للمراحل اللي هو عايز يوصل لها. Und ich freue mich, dass es gestern schon losgegangen ist, aber dass es weitergeht und wir arbeiten können auf dem Platz, weil das ist das Wichtigste. هو مبسوط ان هو ابتدى امبارح اول يوم تمرين وعايز يكمل على نفس المنهج Okay. Okay. Ja, ich möchte
Natürlich anfangen bei meinem Assistenten Harald Kemperle, vielleicht schon Luchstein oder mehr. Mr. Harald Kemperle. So Co-Trainer, Assistant Coach, ja. Assistant Coach. Dann Yassin Mikari. Yassin Mikari. Video Analyst. Video Analyst. Dann haben wir Sammy, ist bekannt natürlich hier. Captain Sammy. Im Verein, ja. Yeah. Und Michele, der Tormann-Trainer. Und Michele. مدرب ال اللي معروف und dann ist noch unser Athletiktrainer, der ist jetzt im Moment nicht hier, weil die Mannschaft Fitnesstests macht und er ist da mit dabei. ومدرب اللياقة البدنية تيتسيان. تيتسيان يا. تيتسيان دلوقتي حاضر مع الفريق علشان يعمل القياسات والفحص الطبي والحاجات زي كده. Und ich freue mich, dass Captain Khatib auch noch eingetroffen. ومبسوط جدا ان كابتن خطيب حاضر معانا حاليا. Okay. يعني تصريحات اكيد مهمه جدا من كولر، واسلوب او الاسلوب المتبع دايما داخل النادي الاهلي بخصوص المؤتمرات حاجه ايجابيه. لو بتلاقي حد مثلا طلع خد المايك بقى وقعد ساعتين ثلاثه يتكلم، او حد مثلا طلع وجه رسائل بصوره او باخرى او كلام من ده، لا كل واحد عارف حدوده ودوره كويس جدا، وفي شياكه. يعني عارف يعني ايه في شياكه كده في مؤتمرات النادي الاهلي؟ لازم اقف عند الحته دي بصراحه. وانت لو عايز تقارن ما بينها وبين مؤتمرات تانية قارن براحتك بقى، لكن الصوره واضحه لوحدها. فالتصريحات كلها مهمه للمدير الفني. ان شاء الله باذن الله واحد احد يكون موفق، بدعم كمان جماهير النادي الاهلي اللي اكيد مدركه مدى اهميه وصعوبه المرحله المقبله.